سلام، اليوم درت recette خفيفة ظريفه، هي roulé تاع البطاطا بواحد accompagnée بواحد la sauce blanche. درت شوية برك اللي هي شوية بصل، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية توابل دجاج، نمرقهم، خليه يغلي، من بعد نزيد لهم crème fraîche. عندي بطاطا نقطعها des rondelles ونقليها، نستفها كامل في papier. Après ندير عليه فوقها البيض مضرب بشوية معدنوس وملح وفلفل كحل وندخلها تنشف في ال four. Après نخرجها، نرابي عليها شوية fromage râpé. هنا عندي poulet haché طيبته مع بصل، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية كركم، شوية توابل دجاج وشوية سكنجبير. Après كي نستف هذيك البطاطا وتنشف، ندخلها تنشف، نحط هكا شغل boudin تاع ال poulet كامل. نزيد هنا انا درت كومونبير، تحبوا ديروا فروماج ولا ما ديروش، وروليو هذيك البطاطا تاعكم وديروا لها fromage râpé من الفوق ودخلوها تتغاتينا في ال four. هاي ليك تجي بزاف بنينه وخفيفة. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. ما تنساوش ديروا j'aime و abonner.